برای این همه تاوی فاره؟ تمام ده ايه؟ ده فكر يلا فكر هو السلوك كده ولا كده؟ عايز اعمل ايه؟ اتصور بعد كده قرب عليها بقى حط عليها كده بص لها بص لها لا لا نزلها تحت شويه ايوه حط راسك كده تاني واحده كمان حلو بصها بقى بص كده انزل بيها بص ليها بقى بص يا ولد انزل دماغك في المجرى من كده تمام بصوا الناحيه دي كده بصوا انتوا كده ايوه بضحك وعلى كده تاني حكي حكي اكتر بص لها انت بقى عريس ضحكة بقى لا تاني